بسم الله الرحمن الرحيم. عندي محاضرة الكف هسه مالت الكلينيكال العملي. مبدئيا الكف هو شنو؟ الكف هو رد فعل طبعا يصير لسببين أساسيات. يا أما تدخل مادة غريبة أو جسم غريب لداخل الايرواي اللي هو المجرى التنفسي. مثلا أنت طالع قاعد تتمشى والجو عجة، فيفوت للفم أو من خلال الأنف شنو؟ يفوت بارتكلز، ممكن من تراب، ممكن دقائق، هي دقائق تراب، أو ممكن مايكرو أورجانيزمز مختلفة. زين، فشنو الجسم ينطي رد فعل يقح أو يسأل الشخص هنا حتى يطلع هاي المادة. زين، أو مثلا الشخص يصيبه فايرال انفكشن، زين، او بكتيريال انفكشن يؤدي الى انفلاميشن يصاحبه افراز لميوكس او نسميها احنا سكريشنز بصورة عامة. زين، فهنا هاي وين تصير السكريشنز؟ تمتد من الرئة، ممكن توصل وين؟ للأبر ايرويز. فالبيشنت شي يسوي؟ يقح هنا حتى يطلع هاي السكريشنز بشكل برودكتيف كف. زين، فدي يقول هنا الكف هي عبارة عن ريفلكس اكشن، زين، حتى اطلع السكريشنز، اطرح السكريشنز او الفورين ماتيريالز، اي ماده غريبه، منين؟ من الايرويز. اوكي، اغلبيه الحالات مال الكف اللي تجيك للصيدليه حيكون سببها شنو؟ فايرال upper respiratory tract infection. مثل ما قلت لك patient عنده فايرال respiratory tract infection بشكل كولد، بشكل فلو، يجي وياها شنو؟ حيجيك للصيدليه يسولف لك الاعراض، انت تميزها تنطي علاج. زين، فهسه خاف يقول لك السبب الابرز لحالات الكف، تقول له الفيرال انفكشن، زين، او الفيرال ابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن. قبل ما ابلش بانواع الكف هنا اريد اسولف انواع الكف من حيث المده. عندي الاكيوت كف، وعندي السب اكيوت، وعندي الكرونيك. الاكيوت كف مدتها يعني اقل من 3 اسابيع، ما تعبر 3 اسابيع. زين، هاي تكون اكيوت، نسميها احنا الاكيوت كف، ما تعبر 3 اسابيع. النوع الثاني نسميه سب اكيوت، اذا عبرت 3 اسابيع وتراوحت بين 3 الى 8 اسابيع، مثل ما نلاحظ نسميها سب اكيوت. اما اذا هي اكثر من 8 اسابيع فدخلت لي بمرحلة الكرونيك. ومن الجدير بالتنويه انه القحة مالتي اذا عبرت 3 اسابيع من وقت بدايتها، هذا الشخص اصلا لا تتعب نفسك وتنطي ادويه قحه، قبل تسوي له ريفيرال. هسه راح نشوف المعلومه فد شويه. زين، هسه نجي نسولف التايبس اوف كف، انواع القحه. عندي 3 انواع كاتب لي اياها هنا. اول نوع هو البرودكتيف كف، اللي هي تكون بيها بلغم، نسميها الويت او التشستي كف. المهم هاي الكف تكون مصاحبه، زين، لسكريشنز او نسميها سبيوتم او ميوكس. احنا هاي كلها احنا نجمعها بكلمه سكريشنز. زين، هدف هاي القحه انه شنو نسوي؟ اكسبيل، يعني نطرح هاي السكريشنز. زين، منين؟ من اللور ريسبيراتوري تراكت، اللي هي المنطقه او الجزء السفلي من الجهاز التنفسي. تمام، اذا احنا اوريدي عندنا هاي السكريشنز. طبعا هنا هاي السكريشنز والميوكس وهاي القحة ممكن تأثر على الفنتيليشن اللي هو التنفس الطبيعي. زين، شايف هسه ابو القحة اللي بيها بلغم، دا يقولك عندي قحة بلغم وما دا اقدر اتنفس من وراها، الهم تجي هواية حتى تطرح البلغم. زين، وهم اصلا انت عندك تخيل ممر تنفسي يكون مثل الصوندة ودا يمر بيها هواء، يجي هنا شنو يلقى الهواء؟ يلقى افرازات. فهل من السهل انه يمر مثل ما هو يمر وهي فارغة؟ لا اكيد راح يلاقي عقبات. زين، فيصير شوية التنفس اصعب. ايضا هنا تأثر على اللانج ابيليتي، زين، قدرة الرئة انه تقاوم الانفكشنز، لان هي اصلا هاي البيئة اللي هي بيئة السبيوتم الموجودة، زين، حتسوي لك بيئة مثالية للبكتيريال انفكشنز. زين، فتقل قدرة الرئة انه تقاوم هاي شو اسمه العدوى. النوع الثاني من الكف هي النون برودكتيف كف، زين، او نسميها الدراي كف، القح اللي ما بيها بلغم. دا يقول لي شنو سبيوتم از بروديوسد. زين، السبب الاهم لهاي القحة هي الفيرال انفكشنز، وتكون سيلف ليميتنج، كان يعني مثل الفيروس، انه الفيروس هو يطب للجسم، يقضي فترة دورة مالته داخل الجسم، يسوي اعراض، من تخلص يطلع. زين، من هاي الاعراض الكف.
تنتهي الكف بمجرد طلوع الفيروس أو بعد عدة أيام من الحالة المرضية. فالنون برودكتيف كف أو نسميها الدراي كف أو الويت كف، زين، ما بيها سبيوتم، والسبب الأساسي إلها usually caused by، يعني مو دائما، لا غالبا سببها هو الفيرال انفكشن وتكون سيلف ليميتنج. النوع الثالث من الكف هي chesty non productive، وهي نوع جامع بين ذن النوعين الأول والثاني، chesty non productive. هنا البيشنت شي يقول لك أنا أحس إنه أكو بلغم وين بالصدر بس مدى أقدر أطلعه. بالحقيقة هذا البيشنت شنو عنده congestion بالchest، احتقان، زين، بس مدى يصير أكو production للميوكس، فهو طبيعي اكو احتقان فيجي هذا الاحساس، بس بالتالي او بالحقيقه ماكو سبيوتم حتى يطلعه. زين، لازم اعالج هاي القحه يعني اعتبرها شنو، اعتبرها برودكتيف كف، ما اعالجها اعتبرها نون برودكتيف، يعني ما انطيها انتي توسيف، لا اعتبرها برودكتيف وانطيها ميوكولايتيك او انطيها اكسبكتورنت. اوكي زين، هسه لحد الان احنا اخذنا الكف اللي هي عباره عن ريفلكس اكشن، قلنا رد فعل، زين، لدخول اي جسم غريب او حتى جسم يطرح الافرازات مالته. زين، انواع الكف ثلاثة، عندي برودكتيف نسميها تشستي او الويت كف، القحة الرطبة، زين، اللي بيها بلغم، تمام. اكو سكريشنز الجسم اللي يطلعها محفورة وين، موجودة بالجزء السفلي من الريسبيراتوري تراكت. زين، وهاي السكريشنز المشكلة اللي بيها انه هي شو تسوي، او هي السكريشنز والقحة تعيق التنفس impair the ventilation، وشنو تعيق قدرة انه شنو تسوي، انه تقاوم الانفكشنز. النوع الثاني من القحة هو قلنا النون برودكتيف او الدراي كف، وهذا النوع ما بي سبيوتم ويكون غالبا caused by viral infection ويكون self limiting. النوع الثالث هو خليط بين النوعين نسميه chesty non productive، البيشنت يحس انه اكو سبيوتم يريد يطلعه بس بالحقيقة ماكو سبيوتم. زين، بالحقيقة ماكو سبيوتم، الموضوع كله انه chest صاير بيه congestion او محتقن، زين، فبالتالي تحس بهذا الإحساس بس بالحقيقة without mucus production، فأنت إذا تريد تعالجه تعامله معاملة ال productive كف وليس non productive. نجي هسه إلى تقييم الحالة مال القحة، شلون أتعامل ويا المريض. أول شيء أشوف الديوريشن مالته. مبدئيا هي اللي يقول لك القحة هي حالة تكون شنو، تكون self limiting، يعني تكون تبلش بوقت معين وتاخذ لها few days وهي تختفي، سواء انت انطيتها علاج او ما انطيتها. مرات تكون القحة قوية مزعجة، اكو بعض الاشخاص ما يحبون، زين، فياخذون ادوية حتى تمنع هاي القحة سواء ويت او دراي كاف، زين. والبعض يقول لك لا ماكو فد مشكلة عادي ابقى اقح وهي شوية وتروح، هي فعلا فترة وتروح، زين، مع علاج او بدون علاج هي تاخذ لها فترة وتروح. بس في حال طولت اسبوعين او اكثر، خلينا نقول عبرت ال3 أسابيع، انت هنا بهاي الحالة لازم تراجع دكتور، حتى مو تروح الصيدلاني تقول له رد دواء مال قحة، لا تراجع دكتور. فده يقول لك هنا if in general cough of longer than 2 to 3 weeks duration should be referred to a doctor. زين، نيجي هسه للنقطة الثانية اللي هي nature of the cough، طبيعة القحة. احنا عرفنا انه القحة تكون يا اما ويت يا اما دراي، زين. هسه نيجي نسولف عن الويت كف شوية. الويت كف هنا لازم تسأل عن اللون مال السبيوتم، يعني انت شو تقول له انت هنا، يجيك يقول لك عندي قحة، تقول له هاي القحة مالتك ناشفة لو بيها بلغم، ويت لو دراي، شو يقول لك مثلا ويت، احنا بدنا نحكي بهذا الاطار، ويت، قال لك ويت او قال لك بيها بلغم، تقول له شنو لون البلغم، زين. اذا البلغم كان نان كلارد ما بلون، يكون كلير او وايتش نقول يعني ابيض او ما بلون اساسا، زين، نسميه احنا الميوكويد بالمصطلحات الطبية مالتنا، زين. شو نقول له هنا، نقول لك انه ما لها تبعات، ما نقول له شيء، بس انه هي ما لها تبعات او مو خطرة، ماكو دلالة انه اكو انفكشن، زين. اما اذا القحة لونها لون البلغم يكون اصفر او اخضر او جوزي، زين، indicate infection، هو بصورة طبيعية يدل على infection. واكو دراسات تقول لك اللون مالتها اذا كان اصفر او اخضر ما يدل، يعني مو شرط انه يدل انه اكو infection، زين. نجي هسه على النقطة الثانية
الكيلر سبيوتم، شوي نفوت بالتفاصيل، يكون مفيد. ليش مفيد؟ لأن يعطيك دلالة أن هذا الشخص عنده شنو؟ عنده لان كومبليكيشن. مثلا أسألك شلون بيشنت اجى للصيدلية عنده كولد، أعراض مال الكولد، من ضمن هاي الأعراض دا يقول لك يابا عندي قحة. زين، تسأل يابا القحة مالتك شو اسمه ناشفة لو بيها بلغم؟ يقول لك يابا بيها بلغم، برودكتيف كاف. زين، البلغم لونه شنو؟ يقول لك شو اسمه اخضر. فانت هنا تاخذ شنو؟ اجتك ساين مباشره انه اوكي عنده نشله، بس هاي النشله ادت الى شنو؟ ادت الى بكتيريال انفكشن، اكو لون بهذا البلغم. زين، فقال لك انها تؤدي الى لانج كومبليكيشن. فطاك مثال انه البيشنت اللي عنده COPD او كرونيك اوبستراكتيف بولمونري ديزيز، حالته من السوء، من يصير تفاقم الاعراض exacerbation، تمام، حيصير السبيوتم مالته مور بلورنت. زين، يتغير لونه، ممكن يصير جرين، ممكن يصير يلو، تمام. فهاي تعتبر عند اللي ابو COPD، زين، تعتبر انه عنده بكتيريال انفكشن، اكو بكتيريا لها علاقه بهاي الحاله. زين، فبما انه هو مريض عنده COPD مزمن طبعا، وعنده كف، وهاي الكف بيها لون، زين، فانت اوريدي راح تسوي له ريفيرال تو ذا دكتور. فهسه احنا راجع المعلومات بصوره سريعه. احنا اخذنا الديوريشن، قلت لك الكاف هي فعرض يكون سيلف ليميتنج. زين، تنطيه فتره ايام، اسبوعا، هو القحه مختفي بالزايد. بس اذا طول اكثر من 3 اسابيع العفو، قبل مباشره نسوي ريفيرال. هاي شغله. الشغله الثانيه نيتشر اوف ذا كاف، طبيعه القحه. يعني ممكن تكون القحه دراي، ممكن ويت. زين، الويت كف هنا اذا كانت اللون مال لازم تسأل لون السبيوتم. لون السبيوتم ممكن يكون شنو؟ ممكن يكون انكلرد، ممكن يكون ويت، العفو وايت. زين، فانت هنا تستدل انه ماكو انفكشن. بس اذا كان ملون البلغام، زين، شنو يجي ببالك؟ يجي ببالك انه الحاله مالته شنو؟ بيها كومبليكيشنز، بيها سكندري بكتيريال انفكشن، فمباشره تسوي له ريفيرال. نيجي هسه الى نقطة كلش مهمة اللي هي الاسوشيتد سيمبتومز، اللي هي الاعراض الاخرى المرتبطة، زين، بالقحة. عندي من اول نقطة كلش مهمة انه من اكو عندي كف، زين، ويا هيموبتسز اللي هي ويا بلاد، زين، كرونيك فيفر، سخونة، ويت لاس، خسارة بالوزن، نايت سويت، تعرق اثناء النوم. هاي كلها مباشرة هسه تشوف انت اعراض التيوبركيلوسيس، وهاي الحالة طبعا تستوجب ريفيرال. هاي نقطة رقم 1. يعني بيشنت عنده قحة، وياه دم، وياه خسارة بالوزن، وياه سخونة، وياه تعرق اثناء النوم، هاي تيوبركيلوسيس. زين، مباشرة نسوي له ريفيرال. الشغلة الثانية عندي شيء اسمه recurrent night time cuff. زين، يعني هنا شنو؟ يعني هنا طبعا especially in children، هنا شنو؟ هنا انه الطفل اثناء وقت النوم بصورة متكررة، زين، عنده قحة. اوكي، طبعا وياها يجي ويزنج او without wheezing، زين، او صوت مثل خرخشة. هنا هاي دلالة مباشرة انه اكو ازمة. تحسس هي القحة اللي تجيك اكثر شيء باللي تصيب الاطفال ومتكررة تصير، وياها ويزنج او بدون، دلالة مباشرة لشنو؟ للازمة. فمباشرة انا اسوي له ريفيرال، خاصة اذا هذا الشخص او هذا الطفل عفوا كان عنده شنو؟ history of ازمة او اكزيما او هي فيفر، حساسية القش، او عنده ازمة. مو هو وانما اهله، تمام، او هو عنده بوادر هيك شيء، فانت مباشرة تسوي ريفيرال. هيك حالة انت ما تتعامل وياها. هسه عندي 2 شغلتين. الشغلة الاولى لازم انتبه عليها انه هو اذا عنده قحة، خسارة بالوزن، سخونة، اذا عنده شنو؟ اذا عنده تعرق اثناء النوم، هاي حالة تعتبر تيوبركيلوسيس، مباشرة سوي له ريفيرال. النقطة الثانية انه يقول لك يابا تجيك مرة تقول لك طفلي عمره خلينا نقول 4 أو 5 سنين، زين، عنده قحة متكررة اثناء وقت النوم، تجي وياها صوت بخرخشة بصدره، زين، يجي ببالك انت الازمة، تحاول ريفيرال لدكتور. زين، طبعا دا يقول لك النايت كاف هي عرض طبعا يكون منتشر بالاطفال، زين، بس النقطة وين؟ النقطة انه سببه يقول لك الكولد. زين، انا ايش مدري ان هذا كولد لو ازمة؟ انا بكل بساطة عندي مفاتيح اللي هي اعراض الكولد الاخرى. زين، عندي السور ثروت، عندي الريني نوز او الكونجستد نوز، بلوك نوز. هاي كلها شنو؟ هاي كلها اعراض
ترافق الكولد بالاضافه للقحه. فاذا جاك طفل وعنده قحه بهذا الوقت شكيت بيه ازمه، اسال على بقيه الاعراض، قول يابا اكو احتقان بالبلعوم، اكو عندك راني نوز، اكو خشمه مسدود مثلا. اذا يطلع عنده هالاعراض فتشك بالكولد وتنطي علاج على قد الكولد. زين اذا ماكو اعراض مال الكولد فانت يقول لك هنا the absence of cold symptoms indicate ازمه، فانت هنا تثبت ازمه وتسوي ريفيرال. زين النقطه الثالثه اللي يسولف انه عندك كف وياه شيء اسمه فروثي سبيوتم. فروثي سبيوتم اللي هو يصير بلغم يعني اقرب شكله للسائل، زين وبيه مثل الرغوه. زين breathlessness. ايش يقول لك هنا؟ يقول لك خاصه تجيك ايش وقت يعني قحه ويا فروثي سبيوتم من يمدد الشخص او اثناء وقت النوم انه هو اوريدي يمدد يريد ينام. هاي انديكيت شنو؟ انديكيت هارت فيلير. شلون؟ القلب هنا تعبان، ما يقدر يفرز ما يقدر العفو يضخ دم بصورة كافية. زين نتيجة لهذا الشيء راح تتراكم عندي شنو؟ سوائل باللانج. زين من يتمدد هذا الشخص ترجع السوائل تدخل وين؟ للايرواي، تصعد عنده يريد يقح تطلع بهالشكل هذا. زين هذا الشخص لازم اسوي له referral for further investigations. زين اقدر عندي شغلات اتحقق منها اكثر. اي عندك هنا عندك الانكل swelling، تورم الكاحل، تتجمع السوائل هنا تتورم هم بسبب فشل القلب، فهي عندك اعراض اخرى تستدل من عندها. او اذا البيشنت عنده history of heart diseases انت قبل شنو تسوي له referral. الحالة الرابعة نسميها upper airways cuff syndrome. upper airways cuff syndrome احنا ممكن نسميها post nasal drip او نسميها الراينوساينوسايتس. شنو هاي الحالة؟ هاي الحالة عادة يصير يا اما وحدة من اثنين، يا اما يصير الشخص عنده viral infection ويؤدي الى شنو؟ يؤدي الى احتقان. زين والاحتقان هذا يصاحبه سوائل، والسوائل هاي تنزل وين؟ تنزل للمنطقة اللي وراء التجويف الأنفي. زين تنزل المنطقة اللي وراء التجويف الأنفي، تنزل وراها وين؟ للأيرويز، تجي قحة. هاي شو نسميها upper airway cuff syndrome. أو يصير عندك تحسس، هذا التحسس يسوي لك شنو؟ راني نوز، يصاحبه افراز secretions او افراز سبيوتم او ميوكس، ينزل نفس الحالة للمجرى التنفسي ويسوي لك همات قحة. هاي نسميها الupper airway cuff syndrome. زين characterized by nasal discharge، افرازات انفية، flow behind the nose، تجي ورا يعني ورا الانف، المنطقة نسميها البلعوم الانفي. زين present with swelling mucus، frequent clearing of the throat more than usual. طبعا هاي الحالة شلون اعالجها؟ انا اعالج السبب هنا، سبب القحة. اوكي صارت قحة بس انا اشوف سببها. فاذا viral infection ومسويت لك congestion انت congestant، واذا تحسس ومسوي لك رينورية مثلا فتنطي انتي هيستامين. زين هذا هو علاجها، احسن من مجرد انه انت تعالج الكف. ممكن تنطي ادوية بالاضافة لذني حتى تريح البيشنت من الكف، بس اهم شيء تنطي هالادوية. من البيشنت عنده chest pain، shortness of breath، wheezing أو whooping، كلها أعراض للسؤال ديكي هنا. اللي يقول لك symptoms require referral، مباشرة الريفيرال بهيش حالات chest pain، shortness of breath، wheezing العفو and whooping. زين عندي هنا شيء اسمه الكروب. الكروب هي عدوى فيروسية. زين أعراضها شو يقول لك cold like symptoms. زين وراها شنو تسوي؟ صعوبة بالتنفس، وتسوي لك شنو؟ قحة قوية مستمرة، وهاي الحالة طبعا تتطلب ريفيرال. زين ممكن البيشنت من يستلقي زين يشعر شنو؟ بهارت بيرن او حرقة بمنطقة الصدر، وياها شنو؟ وياها قحة. من يسوي شنو؟ من يسوي لاينج داون، من يتمدد او ريكامبنت، نفس المعنى. زين هاي دلالة مباشرة ان البيشنت عنده gastroesophageal reflux disease. زين ارتجاع مريئي. فانت انا شلون تعالج هذا البيشنت؟ تنطي دواء قحة؟ لا طبعا، تقلل من الحموضة، تنطي انتاسيد، تنطي بروتون بامب انهبيتر، ايا كان. بس انه دا يقول لك انه ممكن حالة من حالات القحة انه بيشنت كل ما يستلقي يقح، جوز قبلها ماكل وجبة دسمة. زين
ويصاحبها شعور الهارت بيرن، هذا الكلش مميز بالنسبة لجماعة الجيرد. زين، فدلالة انه هو جيرد، فانت شنو تقلل الحموضة، تعالجت القحة. جماعة السموكينج المدخنين، زين، هم طبعا يعانون من كرونيك ريكرنت كف، قحة مزمنة متكررة. زين، وهي الوقت دا يقول لك ممكن وليس اكيد ممكن تتطور تسوي لك كرونيك برونكايتس او انفيزيما. زين، لكن اكو فد نقطة كلش مهمة، انه هاي القحة من يصير تغيير بطبيعتها. زين، يقول لك change بالنيتشر اوف سموكرز كف، انه شنو تصير مور برودكتيف، الساوند مالتها او صوتها يتغير. زين، هاي تنطيك دلالة انه الحالة مالجننت، صارت مسرطنة. زين، اكو سرطان بالموضوع، فانت لازم شنو تسوي له قبل تسوي له ريفيرال. هسه احنا خلصنا ال8 حالات اللي هي الاسوشيتد سيمبتومز، الاعراض اللي ممكن تكون مصاحبة للقحة، وبعض هاني اسوي اغلبيتها طبعا اسوي لها ريفيرال. بالنسبة للميديكيشنز، ممكن اكو ادوية زين تسبب لك هاي القحة. زين، خلينا نجي هسه بيها وحدة وحدة. اذا انت انطيت ادوية زين مناسبة لحالة الكف اللي قاعد تجي قبالك، زين، وهاي القحة شنو ما راحت، ما فاد الدواء مالتك، فانت هذا مباشرة ما يراد لها علم، قبل تسوي له ريفيرال. زين، هنا دراج انديوست كف، يعني القحة الناتجة عن الأدوية. طبعا مثال كل الشهير اللي هو الانجيوتنسين كونفرتنج انزيم انهبيتر، الكابتوبريل، ليزينوبريل، انيلابريل وغيرها، تسبب لك شنو؟ يعني المين سايد افكت مالتها هو الدراي كف. هذا السايد افكت ما يصير كل مستخدمين هذا الدواء، فقط عند 20% من البيشنتس، غالبيتهم من النساء. الفترة اللي تجيك القحة ورا استخدام هذا الدواء ممكن ايام، ممكن اسابيع، ممكن اشهر، بس ما تصير 5 سنين 6 سنين، لا مستحيل. زين، فانا بهاي الحالة لازم انت تسوي ريفيرال الى الدكتور مالته نفسه اللي يوصف هي، حتى ينطي الالترناتيف او البديل اللي هو الانجيوتنسين ريسبتر بلوكر، مثل الفالسارتان او اللوسارتان او الكاندي سارتان الى اخره. نجي هسه الى شو وقت انا اسوي ريفيرال. كل اللي حكيناه مسوي لك اياه هنا يعني بملخص شي سريع ورا ما تقرا، ذني راجعه بصوره سريعه. بالنسبه للتريتمنت تايم سكيل، التريتمنت تايم سكيل انه شو وقت انصح البيشنت مالتي اذا العلاج ما فاده اقول له روح للدكتور. اذا انطيته علاج قحه زين وما استفاد منه، زين ايش قد المده؟ يقول لك هنا البيشنت should see their doctor 2 to 3 weeks after the cough started، يعني ورا ما تبلش القحة باسبوعين الى 3 اسابيع، خليها 3 اسابيع. زين، يعني انت صارت عندك قحة، رحت الصيدلية 3 اسابيع من وقت بدء القحة، زين، وجرت 3 اسابيع، اذا ما فاد الدواء او عدد 3 اسابيع والموضوع ما انصلح، قبل تشوف دكتور، يعني تسوي ريفيرال. زين، بالنسبة هسه نجي للمانجمنت. قبل المانجمنت راح اسوي بجزء ثاني